تجديد وأداء رائع يشد الانتباه أول ما تسمع. رحبوا معاي بمحمود أحمد. محمود عنده شخصية في صوته خطيرة. البيئة الموسيقية اللي عايش فيها أكبر من سنه بكثير. الله الله. هغني النهارده الهوى هوايا لعب حليم حافظ. هو انا المره اللي فاتت كنت ببقى خايف وما بعملش مثلا حركات وكده، ببقى بغني بس، لكن المفروض ان انا اعمل حركات بيه، وان شاء الله انا باخد ال3 جايزة. المره اللي فاتت صفيت انا واحد بس. يا ترى مين اللي بيبقى؟ فالنهارده بقى خايف لا نصفي تاني وافضل في الاخر. جورج وسوف وهو صغير. واشغل لك ليالي واحلى صبايا. انا الهوى هوايا ابني لك اسراري واخطف لك من ليالي واشغل لك ليالي واحلى صبايا. انا الهوى هوايا هوايا. يا سلام. الهوى هوايا يبقى القمر قايدنا والليل بحر مهاودنا والنسمة اللي تاخدنا ترجع شايلة الحكاية. الهوى هوايا فاضل واحد يس عند كارمن. هوايا الهوى هوايا. الله. الهوى هوايا. ندخل كتب الحكاوي واروي سنينك عناوي. يا حبيبي. واعمل طبيب مداوي يلا واشيل حبي يا كارمن. الله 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 الله. الله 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 الله. عايزة تنطلقي؟ انطلق. برافو، انا اتبسطت قوي وانت احسنت. انا بحب قوي خامة صوتك، بحس انه هي مختلفة، مش شبه حد. صحيح. محمود، انت صوتك بيذكرني بنبرة جورج وسوف وهو في سنك كذا، تعطيني هذا الفايب. الله الله على الوصف الحلو، بجد تستاهل. فصوتك رائع، اتمنى لك التوفيق. يا سلام. أنا عايز أقول لك على حاجة. أنا حبيتك اليوم أكثر لأن تطورك بان. يعني أنت دلوقتي ركزت وذاكرت كويس، وهذا اللي محتاجه كل فنان، إنه يطلع مركز ذهنيا حاسب اللي بيقوله. فأبدعت يا حبيبي يا محمود. برافو يا محمود، برافو. عدى المرحلة الصعبة. ما شاء الله عليك يا محمود. طبعا أكيد خوفتك كارمن في آخر ثانية صح؟ لا. بس أنت ما شاء الله عليك أبدعت. نشوفك نهاية الحلقة. بالتوفيق. تفضل محمود. جاي عندك يا طارق. برافو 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 برافو. ازيك يا محمود؟ الحمد لله. اتفضل تعال هنا قلبي. ايش احساسك اليوم على المسرح لما وقفت وعزلت العالم الخارجي عنك وبديت تغني؟ يعني هو الاغنيه اصلا كلها احساس. فالأغنية أخذتك بإحساسها. طيب يا محمود، أنت عديت مرحلة صعبة، لكن في مرحلة جاية أصعب. تعرف مرحلة الإقصاء اللي على المسرح. ذاك اليوم لما وقفت وكنت متوتر وخايف، فاكر؟ اليوم حتكون أقل هدوء ولا حتكون نفس الخوف؟ لا هكون أقل هدوء. أحترمك والله.